قالوا لنا باللي في البرلمان انت كنت ضد القانون الذي يجرم. نحكيها لك، نحكيها اسمح لك. لي، اسمح مليح لي. هذه. لا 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 لا، لازم المشاهد يعرف، كنت ضد نحكيها لك القانون مليح باش الذي خلينا يجرم معليش، بس كي تعنيف نعرف المرأة. البا يجرني هنا. انا جيت نحكيها هذه قدام الراي العام، جاي من قريه، قلت لك قبيل، من الباديه. دخلت البرلمان يناقشوا ما يسمى بقانون المراه. دخلت القاعه، لجنة يتكلموا، ضرب ما ضرب، ضربها. تفاجأت، انا جاي من قرية ال nomade باش نجي شوي نتحضر. حبستهم، قلت لهم حاب نتكلم معليش. قلت لهم والله اليوم عرفت باللي راكم انتم اللي متوخرين. فهمك وعلاه؟ لان المراة عندنا c'est un noble، c'est un royal، ملكة، مقدسة. سلطانه. انت اللي إيه، قبل ما التقاليد. تشوفها الزوجة وتشوفها الخادمه، تشوفها الام، تشوفها المقدس، قدسيه. ثم تتكلموا على العنف هو ضد هو المرأة. حب يوصل هذا ال message باللي انا القانون نتاع المراة اصلا ماشي ما نامنش به. كما قلت لك على الهوية نتاع الامازيغيه، انا حاجة كي تكون عندي اصلا d'origine، كي تقول لي الامازيغية دستوريه، انا عندي non، فوق الدستور الامازيغية لان هويتي. ولهذا